السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحضر معكم باريدة الوجدية بنكهة البرتقال ونكهة الحامض. غادي نحضر معكم باردة الوجدية بنكهة الحامض. نحتاجو في المقادير نكهة الحامض كتعطي المذاق واللون، تقريبا 5 دراهم كتباع. غادي نحتاجو الفيكولا معلقة كبيرة، غادي نحتاجو سنيدة الليم، سنيدة الحامضة معلقة صغيرة، غادي نحتاجو هنايا رابعة السنيدة. هاد الباردة الوجدية تقدر دير فيها نص كيلو ديال السنيدة ولا كيلو لارو، انا هنا فضلت ندير رابعة السنيدة. غادي نحتاجو نصف لتر حليب معقم من الاحسن. غادي نحتاجو لواحد البوديزة ديال 5 لتر. غادي ناخدو واحد الدوات، غادي نديرو فيه معلقه كبيرة ديال فيكولا، هذا كيختر العصير وكيخدموا به حتى la vanille تاع درهم، كيعطي ديك التعليكه في la vanille وفي جميع انواع الايس كريم. غادي نضيفو معاه رابعه السنيده باش ما تكورش لينا الخليط، حيت تحتاج وقت الفيكولا باش تذوب مع السنيده، غادي تساعدها باش ما تكورش. غادي نخلطو مزيان باش تنسجم لينا ديك الفيكولا مع السنيده. غادي نضيف معلقه صغيرة ديال سنيده الليم، السنيده الحامضه، هذه مادة حافظه كتباع عند اللي كيبيع لوازم الحلويات. غادي نخلطو مزيان. غادي نضيفو نصف لتر حليب. غادي نخلطو مزيان ونسجم جميع العناصر. غادي نضيفو نكهة الحامض، هذه كتعطي المذاق واللون، 5 دراهم كتباع هاد القريعة الصغيرة. غادي نخلطو مزيان. نضيفو الماء بارد حتى نعمرو القرعة، كتهز 5 لتر. هذا هو الشكل النهائي ديال البارده، كيجي خاتر. غادي نحضر معكم باردة بنكهه البرتقال. غادي نحتاجو نكهة البرتقال، غادي نحتاجو رابعه السنيده، السنيده حسب الذوق، غادي نحتاجو الفيكولا، هذا مخثر ديال العصير، غادي نحتاجو السنيده الليم، السنيده الحامضه، وغادي نحتاجو نصف لتر حليب معقم. غادي نحتاجو لواحد القرعة ديال 5 لتر. حاجة غادي نضيفو معلقه كبيرة ديال الفيكولا، رابعه السنيده، تقدروا تضيفوا اكثر حيت هي كدار فيها نص كيلو ديال السنيده، انا فضلت ندير نقص من الحلاوة السنيده مع الفيكولا باش ما تكورش لينا الفيكولا وتنسجم. غادي نخلطو مزيان باش تنسجم لينا ديك الفيكولا مع السنيده. نضيفو معلقه صغيرة ديال سنيده الليم، السنيده الحامضه، نخلطو مزيان. نضيفو نصف لتر حليب معقم، نضيفو نكهة البرتقال. هاد القرعة الصغيرة كتتباع ب5 دراهم عند بائع لوازم الحلويات. الناس تقدروا تضيفوا الملون البرتقالي، كاين اللي كيضيفوا باش يعطي هذاك اللون البرتقال، انا فضلت ما نديروش، خليته على هذا اللون. نضيفوا الماء يكون بارد حتى تعمر معنا القرعة. القرعة كتهز 5 لتر. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير. هذا هو الشكل النهائي ديال البارده الوجديه. تقدروا تقدموه في المناسبات وتلعبوا على المذاقات. تقدروا تستعملوا مذاق ال pistache، غير هو ما تكثروش منه كيكون شوية مجهد، مذاق ال fraise، مذاق الفرامبواز ايضا، المذاق اللي بغيتو. وتحية للناس الشرق، وما تنساوش دعم القناة بالاشتراك. ووضع j'aime وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، وشكرا لكم على المشاهدة.